That's a good one. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ هنتكلم في الفيديو ده على فيلم ذا سيرفر. الفيلم بيحكي عن ذا سيرفر اللي هو نيكولاس كيج، وهو ده بالظبط اسمه في الفيلم. هو اصلا متقالش اسمه في الفيلم، هو اسمه ذا سيرفر. بياخد ابنه لموطنه القديم عشان خاطر يعملوا سيرفنج سوا، وفي نفس الوقت عايز يوريه البيت القديم اللي اتربى فيه واللي بيحاول يشتريه دلوقتي. بس بيقابل عصابه من السكان المحليين بيمنعوه ان هو يخش الشط عشان هو غريب مش من السكان المحليين، وبينصحوا قائد العصابه دي ان هو يمشي وما يرجعش تاني المكان ده. وفي نفس الوقت البيت اللي عايز يشتريه بيلاقي ان في ناس تانية مستعدين يدفعوا سعر اعلى للبيت ده، وبتتطور الاحداث وبيلاقي نفسه محبوس في البارك بتاع البيتش، لا عارف يدخل البيتش ولا حتى عارف ان هو اصلا يسيب المكان ده. فيلم ذا سيرفر هو بالظبط فيلم نيكولاس كيج، هو فعلا فيلم محدش يعرف يعمله غير نيكولاس كيج، بالاخص الافلام الاخيره اللي تحس ان هو نوعا ما بدا يستقر فيها، بقت خلاص هي دي الحته بتاعته. ولو انت مش عارف الافلام دي فهي بتكون افلام غريبه بتوصل لمرحله الجنون، وفي الغالب بتحكي عن شخص عادي بيتحط في موقف مع ناس مجنونه، وفي الغالب بيكونوا ناس ساديين، وبيمر برحله غريبه جدا على مدار الفيلم بيفقد عقله فيها، وفعلا بيوصل لمرحله الجنون بجد. لا ومش الجنون بقى، الجنون بتاع نيكولاس كيج، واللي ده يعني جنون خاص بيه لوحده ده. ومن الاخر لو انت ليك في النوعيه دي من الافلام فاتفرج على الفيلم ده. هو اصلا الفيلم ده بالتاكيد هو اغرب فيلم السنه دي لحد دلوقتي، وغالبا لحد السنه دي بتخلص برضه هيكون ده هو اغرب فيلم السنه دي. بس فعلا الفيلم ده هو طبعا المود هو اللي لعب فيه دور كبير جدا، بس اللي ميز الفيلم ده عن بعض افلام نيكولاس كيج اللي ممكن تكون برضو بتدور في الحته دي بس مستواه مش قد كده، ان الفيلم ده فعلا معمول صح، مش مجرد مود وخلاص. وفي فعلا حاجات حلوه كتير في الفيلم ده. اول حاجه ويمكن دي الاهم اصلا، الاخراج. المخرج لوركان فينيجان اللي عمل قبل كده فيلم فيفاريوم واللي انا ما شفتوش، بس يعني سمعت ان الفيلم ده اللي هو ذا سيرفر فيه شويه من روح فيلم فيفاريوم. مش عارف ده بقى ممكن يشدك اكتر الفيلم ولا لا، بس يعني انا معلومه قلت اقولها. بس الاخراج فعلا كان لعب دور اساسي ان هو يدخلك في المود الغريب بتاع الفيلم. من اول التصوير، الالوان لوحدها في حد ذاتها اصلا لعب دور كبير جدا. الالوان وخصوصا الفيلم كله بيدور تقريبا في مكان واحد ما بين الشط والبارك اللي في وش الشط على طول. الالوان كده متصوره بطريقه تحس انها سنه كده زي ما يكون اوفر ساتوريتد كده شويه، في احساس دريمي اكتر كده شويه، احساس حلم اكتر. وفي نفس الوقت برضه بتحاول كده في اوقات معينه بتحس ان الالوان بتتحول كانك بتتفرج على كابوس، اللي هو حلم قلب كابوس فعلا. مع كادرات التصوير نفسها، لقطات الكلوز اللي ما تحسها انها مش مريحه دي اكتر عشان تحسسك ان في حاجه غريبه بتحصل، ومع استخدام كتير جدا للقطات كلوز تكون متصوره بعدسات اللي هي اصلا المفروض تتصور بيها لقطات لونج شوتس بس، وده اللي بيخلي الصوره زي ما تكون صوره مش مريحه اكتر عشان خاطر توصل لك الحاله اللي بيمر بيها البطل. حط بقى مع كده شويه لقطات في المونتاج كده يعملوا كاتات سريعه كده فجاه، وفي اوقات ثانيه تحس ان اللقطه ثابته فتره طويله. والموسيقى برضه لعبت دور كبير جدا ان دخلت في المود ده في الفيلم. بس بقى الاهم من كده اللي عرف بقى يقنعك بكل بقى حاله التوهان واللخبطه والحاجه الغلط والكلام ده كله، نيكولاس كيج. وطبعا احنا خلاص قلنا قبل كده دي حتته، هي دي الافلام بتاعته، هو متخصص في الحته دي. وطبعا برضه هنا قدم نفس الاداء الجنوني اللي انت مستنيه منه في الافلام دي، بل بالعكس كمان ده هنا ممكن اقول لك ان الاداء هو اداء جنوني طبعا وكل حاجه، بس ما بيوصلش الليفل جنوني انت شفته منه قبل كده في اداء شبه ده شويه. الاداء هنا تحسه محكم، ومش بس الاداء برضه، ده حتى الاخراج، المونتاج، شويه الكاتس السريعه اللي كانت بتحصل، استخدام العدسات اللي عشان تطلع لك صوره مش مريحه والكلام ده كله، طبعا مستخدمه كتير، وكل ده مستخدم كتير جدا في الفيلم، بس مش معمول بالطريقه كده اللي هو تحسه اوفر. يعني بالنسبه لنوعيه الفيلم هو معمول بطريقه مقنعه جدا بحيث انت تكون مندمج مع الاحداث ونوعا ما مصدق اللي بيحصل، انت مش حاسس ان في افوار، مفيش افوار تطلعك بره الموضوع خالص. بالنسبه اصلا الفيلم اوريدي فيلم اكستريم، يعني انت فعلا بتشوف القصه، بتشوف كل حاجه، الاحساس اللي البطل حاسه بيه، بتشوف كل حاجه من وجهه نظر البطل نفسه. واهم حاجه ان انت مصدق الحاجات الغريبه اللي هو بيمر بيها دي، او يعني اللي هو انت مندمج مع الاحساس الغريب والتوهان اللي هو بيمر بيه. وبرده زي ما كنا بنقول ان بالنسبه لنوعيه الافلام لازم نيكولاس كيج البطل يعني هيتوه في النص وهيفقد عقله وهيوصل لمرحله الجنون. وهنا وبرده فعلا بيتوه وبيوصل لمرحله هو مش عارف ايه الحقيقه وايه الخيال. والصياعه هنا ان فعلا وانا بتفرج انا حسيت بنفس المعاناه دي بالظبط، مش فكره بقى ان انا حسيت بمعاناه البطل وخلاص، لا، وفي افلام كتير بتمر بالحركه دي ان البطل يوصل لمرحله الجنون مش عارف يفرق بين ايه الحقيقه والخيال، وانت نوعا ما متفهم اللي هو بيمر بيه، بس انت برضو عندك فكره ايه الحقيقه، انت عارف ايه الحقيقي وايه الخيال. لا هنا انا وصلت لمرحله التوهان دي بالظبط، انا فعلا برضو جيت في النص مش عارف ايه الحقيقه وايه الخيال، وجيت كده فعلا وانا بتفرج خلاص بقى ايه ده، معقوله ممكن بجد يكون كل ده مش حقيقه، ممكن يكون فعلا معظم الكلام ده كله كان خيال، ممكن يكون فعلا الراجل ده مجنون بجد، لحد طبعا بقى ما عرفوا يجاوبوا لك على كل ده في الاخر يعني. والقصه برضه لعبت دور كبير قوي في حته التوهان دي بالذات، لان فعلا وانت بتتفرج لما تيجي بقى كده توصل نص الفيلم وتيجي تشوف او بتحاول تحل اللغز مع البطل، هل فعلا اللي بيمر بيه ده حقيقي، هل فعلا هو اتجنن ولا ايه اللي حصل بالظبط. الاحداث فعلا اللي مر بيها على مدار الفيلم لحد ما بيوصل للنص فعلا حاجات هو لوحده اللي مر بيها، حاجات هو لوحده اللي شافها، ففعلا ممكن توصل للنتيجه ان هو ممكن يكون مجنون، ومش هتبقى بعيده ولا كلها مجرد تويست وخلاص، وده برضو اللي بيزود اكتر من حته التوهان بقى اللي في النص دي. بس فعلا اللي خلى الفيلم ده حلو مش مجرد فيلم نيكولاس كيج بيدور في النوعيه دي وخلاص، ان فعلا الفيلم فيه قصه، هي قصه الفيلم مش مجرد واحد عايز يروح يسيرف مع ابنه وهيقابل ناس هتمنعه ان هو يعمل كده، ويجي بقى كده واحده واحده يوصل لمرحله
الجنون لحد ما يقلب بقى على الناس دي في الاخر وكده. هي قصه ممكن تكون كده، ممكن فعلا يكون يعني لو ملخص الاحداث كله يتلخص في الحته دي نسبيا يعني، بس القصه اكبر من كده، القصه فيها معاني اكتر من كده. ابسط حاجه اصلا السيرفنج هنا مش بيتقدم عن انه مجرد رياضه كده، لا خالص، لا هو السيرفنج هنا طالع كانه كنايه عن الحياه نفسها والمواجهات اللي الناس هتواجهها في الحياه دي. وده مش فلسفه كمان ولا حاجه، اصلا دي كنايه اتقالت في اول الفيلم خالص، في اول مشهد في الفيلم. وهنا انت بتشوف رحله شخص عايز يسيرف، ان هو يبدا من جديد، يبدا حياته من جديد، بس في نفس الوقت عايز يبدا من مكانه القديم، من بيته القديم، من موطنه القديم، عشان هو مش قادر يتخطى الماضي بتاعه. وهوس ان هو يرجع تاني للماضي بتاعه ولبيته القديم سبب له ان هو يعتبر بلا هدف، هو مش عارف يبص او يقدر اي حاجه موجوده معاه دلوقتي، لا هو محبوس في الماضي، لسه محبوس في دوامه الماضي. وبالرغم من التحذيرات الكتير جدا اللي بتواجهه على مدار الفيلم ان هو خلاص بقى يموف اون ويبدا يمشي من المكان ده ويكمل حياته، بس هو مش عارف يعمل ده عشان مش قادر يتخطى الماضي بتاعه. I grew up here. Dans les vies, dans le survie. والرحله اللي هيواجهها على مدار الفيلم، الرحله الجنونيه اللي هيمر بيها دي، اللي هو بالرغم ان هو عارف الخطر اللي هو معرض ليه والتاثيرات اللي شافها على مدار الفيلم، الا انه مش عارف يكمل الا لما يرجع تاني للماضي بتاعه. Before you can have everything, you have to experience nothing. ممكن بقى نتعمق اكتر ونقول ان العصابه دي بتمثل مخاوف البطل او عقله الباطن اللي مش عايزه يرجع للماضي بتاعه عشان ما يواجهش الماضي بتاعه وعايزه يموف اون على طول. بس الحته دي لا اوفر شويتين يعني، حتى مستوى الفيلم برده لا مقفره، وده كله مجرد تحليل شخصي. الفيلم اصلا مش موضح هو عايز يقول ايه بالظبط، وده برده من الحاجات اللي محليه الفيلم جدا بالنسبه لي، ان الفيلم ده فعلا اوبن تو انتربريتيشن، ممكن تطلع منه بكذا معنى. بس هو بالتاكيد ثيم من الثيمز الرئيسيه في الفيلم هو فعلا فكره الماضي والناس المحبوسه في الماضي واللي من الاخر مش عارفوا يكملوا الا لما يواجهوا الماضي بتاعهم، ايا كان ده بقى هيؤدي لايه في الاخر يعني. وده ظهر على مدار الفيلم سواء من قصه نيكولاس كيج او حتى من قصه الشخص المتشرد اللي ظهر على مدار احداث الفيلم ده، واللي هم لعبوا لعبه حلوه قوي في الحته دي، ان هم يبينوا لك التشابه والتناقض اللي ما بين القصتين دول، واللي لعب دور كبير جدا في النهايه. اصلا نهايه الفيلم اول ما شفتها حسيت ان الفيلم خد اتجاه مختلف تماما عن انا كنت متخيله، وتحس كده زي ما ان الفيلم نوعا ما بعد عن اللي كان عايز يوصل له، لان لا خالص النهايه كانت حلوه وفعلا عرفت تربط الاحداث كلها ببعضها، وفعلا عرفت توصل لك الثيم الرئيسي اللي في الفيلم. اخر شوت لوحده في الفيلم اصلا مشهد القفله ده ممكن تطلع منه بمعاني كتير جدا، والحلو في النهايه انها برده لحد ما بتجاوبش على حاجه، هي تعتبر نهايه مفتوحه، مع اني حسيت ان تسلسل النهايه كله جه بشكل سريع نسبيا بالنسبه لباقي احداث الفيلم. هو اصلا الفيلم كله تقريبا ساعه ونص يعني ولا حاجه، بس الفيلم كان واخد راحته قوي في الاول لحد النص، لحد بعد النص كمان، بس تحس ان اللقطات اللي بتؤدي للنهايه بالذات اللقطات المحوريه الخاصه بالشخصيه الرئيسيه بتاعتنا جت بشكل سريع نسبيا بالنسبه للوقت اللي خدوه على مدار الفيلم. يمكن دي الحاجه الوحيده اللي ما عجبتنيش قوي في الفيلم. من الاخر لو انت بتحب نوعيه الافلام الغريبه، لو انت اوريدي فاميليار بافلام نيكولاس كيج بالذات اللي في الفتره الاخيره دي، ممكن تستمتع بالفيلم، وممكن برده لا يعني لو هو الفيلم غريب، مش عايز اقول انه فيلم ارتستيك لان برده الكلمه دي كبيره شويه يعني، وممكن تبقى كبيره برده شويه على الفيلم ده، بس فعلا تحس ان هو لحد ما بيروح للحته دي، وان كان برده يعني هو مش فيلم ارتستيك بالمعنى الحرفي يعني، بس هو بالتاكيد مش فيلم كل الناس، ده مش فيلم مباشر، ده مش فيلم واضح خالص، ده مش فيلم ممتع، بالعكس هو الفيلم يعتبر تجربه خنيقه، تجربه مزعجه، وهو ده بالظبط كان الفيلم بيحاول يوصله. بس لو انت بتحب النوعيه دي لا اتفرج على الفيلم ده. وبرده لو انت بتحب نوعيه الافلام اللي تطلع تحلل الفيلم كده بعدها يبقى الفيلم اصلا مش واضح وعايز يقول ايه، وايه حددله 8 من 10، هو ممكن يكون كتير شويه 8 من 10 ده برده على الفيلم يعني، بس غير ان انا بحب النوعيه دي من الافلام، هي اصلا الافلام دي ما بتتعملش كتير، فهو اصلا نادرا لما تشوف فيلم من النوعيه دي، فكل ده زود من متعتي بالفيلم ده. وانا كده بحب نيكولاس كيج جدا اصلا، وبالنسبه لي يعني اي فيلم ليه لو طلع حلو ده بلس بالنسبه لي، خصوصا ان هو كان افلامه عدت عليه فتره كده كانت افلامه عكه على الاخر يعني، فتقريبا من اول فيلم ماندي لما افلامه بدات تظبط اكتر شويه، فمن ساعه اي فيلم حلو ليه بيكون ليه بوينت زياده بالنسبه لي، عشان كده 8 من 10. وايه بس كده، ده كله ممكن نقول على فيلم ذا سيرفر. انت شفت الفيلم ولا لسه؟ لو شفتوه اكتبوا لي رايكم في الكومنتات، لو ما شفتوش اتفرجوا عليه لو انتوا بتحبوا النوعيه دي من الافلام، واكتبوا لي رايكم في الكومنتات وايه التحليل اللي انتوا طلعتوا بيه من الفيلم ده، ايه المعنى اللي انتوا وصلتوا له من الفيلم. مستني اعرف رايكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتشغلوا زرار الجرس عشان يجيكم كل جديد. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله، وسلام.